الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم. لقاء جديد وفيديو جديد والصيدليه التي في بيتك. هنتكلم النهارده عن دواء كحه ممتاز جدا وطبيعي 100%. هنتكلم النهارده عن برونشيكام شراب. بس ما تنسوش اللي لسه ما اشتركش معانا في القناه يشترك، فعلوا زر الجرس على كلمه الكل عشان كل الفيديوهات الجديده تنزل لكم اول باول. برونشيكام شراب ده دواء ممتاز جدا لعلاج السعال وكمان اذابه البلغم وطرده. بيتكون من ايه؟ برونشيكام طبيعي 100%. بيتكون من خلاصه الزعتر وكمان زهره الربيع، اوراق زهره الربيع المسائيه. خلاصه الزعتر بتعمل على تهدئه السعال، لانها بتعمل على ارخاء عضلات الشعب الهوائيه، بتعمل على ارخاء عضلات الشعب الهوائيه، فبتهدئ السعال الناتج عن التهاب الشعب الهوائيه. وكمان بتعمل على تسهيل او اذابه المخاط او البلغم وتساعد على طرده مع الكحه. اما عندنا اوراق زهره الربيع المسائيه فهي بتساعد على اذابه البلغم وتسهيله وطرده برضو من الشعب الهوائيه. فعندي الخلاصتين دول مع بعض ممتازين جدا جدا للكحه الناشفه والكحه المصحوبه ببلغم. طيب ايه الجرعه بتاعته ومين الممنوعين من استخدامه؟ الجرعه بتاعته عباره عن 3 مرات في اليوم. بالنسبه للاطفال ما يتاخدش قبل 4 سنوات، يعني الطفل اللي اصغر من 4 سنوات ما ينفعش ان هو يستخدم برونشيكام شراب. من 4 سنوات وطالع للاطفال ناخد نص معلقه صغيره، يعني المعلقه الصغيره اللي هي بتاعت الشاي بناخد نصها بس. للاطفال اللي هم من فوق ال4 سنوات ناخد نص معلقه مرتين، وكل ما الطفل يكبر في السن ممكن تبقى 3 مرات، نص معلقه 3 مرات. اما الكبار البالغين اللي هم فوق ال 12 سنه ممكن ان هم ياخدوا معلقه صغيره 3 مرات، يعني الكبار بياخدوا معلقه صغيره 3 مرات، اما الاطفال بياخدوا نص معلقه مرتين، والاطفال الكبار شويه بياخدوا نص معلقه 3 مرات يوميا. طيب ايه هي الاعراض الجانبيه ومين الممنوع من استخدامه؟ الاعراض الجانبيه بتاعته بسيطه، ممكن يعمل الم في المعده او احساس بالقيء او الغثيان، ممكن يعمل امساك، ممكن يعمل شويه دوخه او زغلله في العين. يعني الاعراض بتاعته مش كتيره ومش بتحصل مع الناس كلها، بتبقى الاعراض بتاعته نادره، وخاصه ان هو مركب طبيعي. اما بالنسبه للممنوع من استخدامه، اذا حد خد اول معلقه وطلع عنده حساسيه منه، سواء الحساسيه ظهرت في صوره ضيق تنفس او في صوره حساسيه جلديه او تورم في الوجه او الشفتين، نعرف ان في حساسيه من المنتج ده فبنوقفه تماما. الناس الواحده الحامل او اللي بترضع ممنوع ان هي تستخدمه الا تحت اشراف طبي. طبعا مرضى الكبد والكلى لازم يستخدموه طبعا تحت اشراف طبي. وكمان الناس اللي عندها قرحه في المعده، لان انا زي ما بقول احيانا يبقى تقيل شويه على المعده الواحد يحس بقيء او بغثيان، فالناس اللي عندها قرحه معده ما ينفعش تاخده، والناس اللي عندها امراض الغده الدرقيه برده ما ينفعش ياخدوه. يبقى لا قرحه معده ولا امراض غده درقيه ولا حمل ولا ارضاع ينفع ان هم ياخدوه. الاطفال طبعا الاقل من 4 سنوات ممنوع استخدامه. طيب كده اكون انا قلت لكم على اعراضه الجانبيه وعلى مين الممنوعين من استخدامه. لكن هو بالنسبه له مفعوله ممتاز جدا جدا، لانه بيهدي الناس اللي مثلا الناس المدخنه اللي بيبقى عندها كحه جامده وبلغم شديد بسبب التدخين، الناس المدخنه، الناس اللي بتستنشق ابخره او اي غازات بتثير الجهاز التنفسي عندها، فهو بيساعد على تهدئه الجهاز التنفسي وبيساعد على تحسين وظائف الجهاز التنفسي، وبيهدي كل حالات الكحه الناشفه او الكحه اللي بالبلغم اللي مرتبطه بالتهاب الشعب الهوائيه او التهاب الرئتين، الالتهاب الرئوي يعني. فبيساعد على علاج كل الحالات بخلاف الناس اللي ممنوعين من استخدامه. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو واشوفكم على خير الفيديو الجاي باذن الله. سلام.